السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حياكم الله جميعا، يا أهلا وسهلا. اليوم عندنا وجبة إضافية لعنزاتنا الجميلات من البرسيم. نحش لهم البرسيم نوديه. عنزاتي مستعدين للبرسيم؟ بسم الله. طبعا هذا أحسن برسيم في العالم، يخلي العنز تجيب 5 بدل التوم. بسم الله، اللهم بارك لنا فيما رزقتنا. انبسطوا يا عنزاتي. يلا ها، انبسطوا. هذه فتحة الطلبات السريعة. شوف حاجيات الأبناء، تفضلوا. حاسبتوا ولا ما حاسبتوا يا عنزاتي؟ ما حاسبتوا، الله يهديكم بس. استمتعوا. قولوا بيض الله وجهك ابو زاهر، ما قصرت علينا. عنزاتي انت ما يحتاج. يلا، مبسوطين؟ تجدون سعادة؟ أهم شيء. هذا غطاسنا طلعين اللي، والآن زان عليهم برسيم. ها، مبسوطة يا هوليود؟ مبسوطة يا جرانديزر؟ بالعافية بالعافية. هذا بيرنا العربي المطوي، 50 متر تقريبا في الأسفل، وهو أكثر ماء عندنا. هذه طبعا القطعة اللي تركب في الغطاس، هذه تكون زجاج شفاف، وبعدين يعبونها مادة سوداء زي الغرة كذا، بحيث انه اذا ركبوا الاسلاك من هنا ومن هنا ما يدخل معها ماء، يعني عشان ما يصير التماسات. ننتظرهم الان ان شاء الله يجون ويركبونه. اهلا اهلا بالحلوين. شوف الذباب كيف مجتمع، مشكلة. هذه ايضا امتلأت. اهلا يا باشمهندس، حياك الله. هذا عنده توقيف اداري. يا مرحبتين، كيف الحال يا هندسة؟ مبسوط؟ هلا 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 هلا. الصغير الحلو هذا. ها يا حبيبي، ها. هذا آخر مولود جانا، يبغى يرضع بس يدور. أبو الهول أنا موجود يا أبو الهول. شوف أبو الهول ورانا. أهلا أهلا يا أبو الهول، أهلا أهلا أهلا. يلا نطحة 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 نطحة. شاف البرسيم نسى أبو زاهر.
أهلا يا عنزاتي الجميلات، الله يبارك فيكم ما شاء الله. والهول يا ابو الهول يا اخي، ما ابغى العب معك يا اخي، ابعد هناك. طيب وصلوا الجماعة حقين الغطاس وننشغل معهم شوي، نركب الغطاس عشان نبغى الماء. صراحة انقطاع الماء هذا مشكلة. طيب هيا بنا نلعب، هيا يا عنزاتي. ضحك عليهم. عنزاتي تعالوا يسمعون الباب ينفتح يجون على طول كلهم. نسوي تيست. اهلا طيب ابشر الله يبارك فيكم، ما شاء الله. خلاص يلا بس قرب وقت الرضاعة فلازم الحفلات. القطعة هذه اللي قلت لكم الشفافة هذه الآن هذا بيعبونه غرق. يبغى الصمغ يصير سائل أكثر، يعطيه شوية حرارة، بعدين حيعبيه هنا. खुला था क्या भाई? الآن بيسخنون اللي يدخلون في الغطاس. مزرعتي إن شاء الله يجيكم الماء اليوم. خلاص ما عاد نجيب وايتات. قوميز مبسوط في المراحل الجديدة يا قوميز؟ ما شاء الله التهنئات ناسبهم المراحل هذا كثير، لأن ما شاء الله صار عددهم كثير. بطل يا قوميز. هلا بالحلوين. تعال يا عتريس، تعال يا عتريس. تعال بوسة للمتابعين. شاطر، شكرا لك ها. شكرا يا عتريس. أم جمعة إن شاء الله يجي الماء الآن يا عتريس وتنبسط. واليوم جبنا لك 3 عرايس، أحد قدك. هلا بالحلوين، مبسوطات؟ كويس. إن شاء الله احتمال اليومين هذه يكون عندنا ولادات بإذن الله سبحانه وتعالى.
روح شوف السيد قفزة ام لسان. طلع لسانك. اصدقائي الحلوين، سيد قفزة، سيد قفزة كاملا كأنه ركبة عساف ما شاء الله. سيد قفزة. خلينا نشوفه جنب عساف. شوف سيد قفزة. طيب بجيك يا عساف، بجي، تراني احبك اكثر منهم يا عساف. شوف السيد قفزة بجانب عساف. هلا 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 هلا. بارك فيكم بارك فيكم. خلاص ان شاء الله اوديك مراح بعد شوي، خليك تصير الكينج، تنبسط هناك. هذا العارضي دخلناه جديد من كم يوم، بدأ يتأقلم وإن شاء الله قريبا نجيب جنيهات ونجيب أبو الهول يصيرون مع الشباب هنا. العزوبية هذه شقة العزوبية. فحلان عمره 4 أشهر، السيد قفزة عمره تقريبا 6 أشهر. شايفين الفرق؟ النوع يختلف. والله بوديك مراح، بدأ بوديك أبشر، والله أوديك صدقني يا شيخ. أنا بس نبغاك تغدى شوي علشان تاخذ راحتك، بس وديك وانت ضعيف كذا ما يصلح. خليك تغدى بشكل جيد. شوف ما شاء الله البرسيم هنا على كيفك، وهنا الشعير والمكعب. خليك تاكل لين يسمح خاطرك. طيب خلاص بوديك زي ما قلت لك، اتفقنا. يلا قل كذا يا عساف. ان شاء الله فحلان جاي بقوة، هو كحيلان يعني مواريهم ان شاء الله انهم فحول جيدة، يعني يصلحون محفزين، يحفزون الفحول. بس يبغى نصبر عليهم برضه 3 شهور كذا تقريبا، تصير اجرامهم جيدة يعني بالنظر من الجنب كذا. طيب انت صديقي بس خلني اشرح يا استاذ. ما شاء الله ما شاء الله، اللهم بارك لي فيما رزقتني. شايفين كأنه كحيلان أعلى شوي من فحلان أفندي، ظهره مرتفع أكثر. اللي يحبني يجي، يلا اللي يحبني يجي يقول أنا. يلا تعال. زينكم ما شاء الله. هلا تيت. استاذ فحلان زمان عن الكاميرات والتصوير يلا تبارك فيهم. هيا انطلق. سيد قفزة نجيب لك اخوك سيد لقمة. تبغى تنطح يعني؟ جاهز؟ يلا. الله يبارك لنا لكم. روح شوف غطاسنا وش صار عليه. يصير اليوم ان انهينا عملنا. اللقاء مع السلامة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نظفنا بركتنا والآن العامل يشوف الغطاس الثاني. طبعا الغطاس الثاني هذا نشوف يدفع ولا ما يدفع.
يلا، المزارع هذه يبغى لها رجال قوي عنده كاش. الله يعيننا وياكم.